خليني أحكي لكم ليش بزقفوا لموسى. هاد موسى، وقبل شهر تقريباً. تحب الحمص؟ مش عارف. ممتاز، لأنك رح تعمل فكرة لدعاية جديدة. لشو؟ حمص كريمي كسيح. وهون بلشت الميمعة. ألذ، أزكى، أحسن، طيب، أفضل. راحت عليه نومة، بتصير. ما تحكي لك شيء، ما طلع معي. شو حكي له؟ أحمص حمص؟ شو حكيت؟ أحمص حمص؟ الله عليك، رهيبة. هي هي، هذا مش حمص، هذا أحمص حمص. وهيك قبل أحمص الدنيا كانت إشي، وبعد أحمص صارت إشي تاني. إعلاناتنا عبت الشوارع، وصار إعلان أحمص حمص على كل الإذاعات والمحطات. بطلنا ملحقين، فتحنا خط إنتاج جديد، وشباب ال call center بطلوا يروحوا على البيت. أما أبو نعيم صار مشهور من كتر ما وصل طلبيات ووزع تحيات، وما ضل طالب بالأردن إلا وبياخد سندويشة حمص على المدرسة. رفوف الحمص بالسوبر ماركتات فضيوا تماماً، لأنهم تعبوا بخزاين البيوت. وبس هيك أحمص حمص حمصنا، وإذا مش مصدق جربه وشوف. أحمص حمص حمصنا.